اهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه جديده، موديل بسيط جدا وسهل للمبتدئين. هستعمل فيه نفس الخيط اللي استعملته قبل كده، خيط الجلد الصناعي. الخيط ده عملت بيه شنطه، هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. والشنطه دي استهلكت نص كميه الخيط، كل بكره كانت 100 جرام. عرض الخيط 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص سنتيمتر. بالنسبة لأبعاد الشبك موضحة على الشاشة، وبالنسبة لطول البلاستيك هيكون 36 سنتيمتر. المربعات في الشبك مربعات كبيرة، مقاس المربع 4 مليمتر، وهستعمل معاه قفل مسطرة وسلسلة معدن، وطول السلسلة متر وربع أو أي نوع من السلسلة. والقفل بيتكون من قطعتين، وبالنسبة لقفل المسطرة بيكون معاه 3 مسامير بيتركبوا في ظهر القفل. هيكون معايا كمان حلقتين من المعدن، لازم يكونوا نفس مقاس جوانب البلاستيك. وهيكون معانا ايه كمان، ابرة تنظيف ومقص. زي ما احنا شايفين كل الادوات دي هستعملها. واخر حاجة معايا هي العلامات اللي هحدد بيها تقسيمة الغرز. بعد من اول مربع 1 2 3 4 5 6 7، بحط العلامة، بجيب علامة تانية وبعد من نفس المربع اللي فيه العلامة 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين بثبت العلامة وأعد مرة تانية من نفس العلامة اللي لونها أخضر. 1 2 3 4 5 6 7، أعد من عند العلامة مرة تانية 1 2 3 4 5 6 7، وأقفل العلامة. أعد من أول علامة 1 2 3 4 5 6 7. كده أنا قسمت الغرز، وكل غرزة هتكون على 7 مربعات. بسحب الخيط من أول مربع وبعدين بدخله في المربع اللي فيه العلامة. أنا عايزة وأنا بشتغل في الغرز إن الجزء اللي بيلمع يكون ظاهر قدامي، والجزء المطفي بيكون متداري من جوه. فهدخل الإبرة في المربع اللي فيه العلامة، يبقى أنا عندي الغرزة على 7 مربعات. أول غرزة ببرم الخيط وافرده واعدله بالشكل ده. بعد كده بمسك طرف الخيط بايدي من الناحية التانية وادخله بين الغرز، وادخل الابرة في تاني مربع في الطرف، واسحب الخيط. وبعدين بعد كام مربع من اول دخول الخيط، بعد 1 2 3 4، المربع رقم 4، وبسحب الخيط وابرم الخيط. الخطوات دي يعني هي خطوات مملة شوية، بس بعد كده بتبقى عادي، بتتعودي عليها. هسيب صف وابدأ اشتغل في الصف اللي بعديه، واعد 1 2 3 4 5 6 7. في نفس الصف اللي فيه العلامة بعمل غرزة على 7 مربعات وابرم الخيط. كل مرة بعمل غرزة ابرم الخيط واعدله بالشكل ده. الغرزة اللي بعدها هدخل الإبرة وأعد من بداية دخول الخيط، من أول مربع دخل فيه الخيط هعد 4 مربعات. وعلشان أفرد الخيط كويس بفرده من ورا من ظهر البلاستيك، وأبدأ أعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4، وبسحب الخيط وأبرمه. هاجي برضو هكرر نفس الغرز بنفس الطريقة، هسيب صف وبعدين أسحب الخيط من أول مربع وأدخله في المربع الموجود في صف العلامة. بعد 7 مربعات بعد 7 مربعات في نفس الصف. يبقى أنا دلوقتي الغرز عندي هتتكرر بنفس الطريقة، مرة على 7 مرة على 4. بسيب صف في النص مش بشتغل فيه الصف ده، وبعد كده 7 4 وهكذا، وبكمل الغرز بنفس الطريقة. طيب أنا عشان عندي لونين، فأنا يعني هحتاج إن أنا اقفل الفراغات دي باللون التاني. لو عندك لون واحد اقفليها بلون واحد، بس لونين بتوضح شكل الغرزة اكتر. فهنا هكرر نفس الغرزة، بدخل الخيط واسحبه على 4 مربعات. نفس الغرزة اللي عملتها باللون الاسود على 4 مربعات بكررها مرة تانية باللون الفضي. بعد كده بسحب الخيط على 7 مربعات. يبقى هي نفس الغرز بكررها، ولكن بتكون عكس الاتجاه من الناحية التانية. ده علشان انا معايا لونين. لو معاكي لون واحد يبقى هتعمليهم كلهم بنفس الطريقة، وطرف الخيط زي ما احنا شايفين بيتثبت ما بين الغرز.
دلوقتي بسحب الخيط على 7 مربعات باللون الفضي في الفراغات اللي انا سبتها في الاول باللون الاسود، وبعد كده برجع اكمل الغرز على 4 مربعات وبعد كده 7 مربعات. هوضح معاكم النمط بالتفصيل. الغرزة هتكون يا اما على 7 او 4، و4 بتكون 2 مع بعض في نفس الصف. بسحب الخيط في المربع اللي فيه العلامة، وبدل ما يكون على 7 مربعات هو هيكون على 4 مربعات. هعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4. بعد كده هسيب صف واشتغل في الصف اللي بعديه على طول، واسحب الخيط على 7 مربعات. نفس نمط الغرز بيتكرر بس بترتيب مختلف، او بداية الصف بتكون مختلفة، ودايما ببرم الخيط وانا بشتغل. بسحب الخيط على 7 مربعات في نفس الصف اللي فيه العلامة اللي لونها أخضر. الصف اللي بعديه على طول هتكون على 4 مربعات، وهكمل بنفس الترتيب لغاية نهاية الصف. خلي بالي هنا انا هكمل الغرز يا اما 4 يا اما 7، والصف اللي فيه العلامات بتشترك فيه الغرز مع بعضها. زي ما احنا شايفين دلوقتي الصفوف دي هي الصفوف اللي كانت فيها العلامات، هي دي نفس الصفوف واشتركت فيها الغرز مع بعضها في نفس المربعات. اختلاف الغرز او عكس الالوان دي حاجة تقدري تغيري فيها، بس هو نمط الغرزة اصلا على 4 و4 في نفس الصف، بعد كده 7 مرتين. لو كانت اول غرزة في الصف بدأت ب7، اخر غرزة في الصف هتكون على 7. لو اول غرزة على 4 مربعات هتكون اخر غرزة على 4 مربعات، وده هيكون شكل الغرز معانا لغاية نهاية الصف. لما الخيط بينتهي بمسك الخيط بالمقلوب وابدأ اخيط بالابرة والخيط. استعملت ابرة وخيط ملابس، وده بيكون شكل الخيط بعد ما بيتخيط وبعد ما بيتبرم. وبحاول قدر الامكان ان اثر الخياطة يكون موجود في ظهر البلاستيك، ما يكونش باين وانا بشتغل في الغرز. فدي نقطة مهمة نخلي بالنا منها. ابرم الخيط واخلي بالي ان اثر وعلامة الخياطة تكون موجودة في ظهر البلاستيك. بعد كده بكمل الغرز بشكل طبيعي بالنمط اللي احنا بدأنا بيه.
انتهيت من الغرز الأساسية الموجودة في الشنطة. هبدأ أشتغل في جوانب الشنطة، ولاحظ هنا عدد المربعات 1 2 3 4 5 6 7. إذا هشتغل بنفس النمط على 7 مربعات. بسحب الخيط في أول مربع موجود في طرف البلاستيك، وبدخل إبرة في المربع الموجود في طرف البلاستيك، وطرف الخيط بثبته بإيدي من الناحية التانية علشان يتثبت ويدخل ما بين الغرز. هشتغل أول غرزة على 7، تاني غرزة على 4. بعد كده أبدأ أركب الحلقة المعدنية أو أخيط الجنش. لما أجي أخيط الحلقة المعدنية هسيب صف في النص، مش هدخل الخيط في المربع اللي بعدها على طول، لا هسيب صف كامل كده ما بين الغرز الربط الحلقة المعدنية. فهكمل الربط، بعد كده هرجع أكمل الغرز بالنمط اللي احنا بدأنا بيه. كان مفروض أول غرزة بعد الجانش تكون 7 زي بداية الصف، بس أنا نسيت وبدأتها ب4. هكمل أول غرزة 4 وبعدها 7 لغاية باقي الصف. هكمل باقي الغرز باللون الأسود لغاية آخر الصف. وصلت لآخر غرزة في الصف على 7 مربعات، فهكمل آخر غرزة، وبكده هكون قفلت الصف تماما بالغرز وغطيت البلاستيك تماما بالخيط. بعمل غرز على أطراف البلاستيك من فوق من الجزء اللي في الجوانب، بدخل الإبرة في كل مربع موجود في الطرف، وبلف الخيط حوالين البلاستيك لغاية لما أغطيه بالخيط. زي ما احنا شايفين بدخل إبرة في أول مربع وأسحب الخيط،
وبلف الخيط وبدخله في المربع اللي بعديه وهكذا. نفس اللون اللي استعملته في ربط الجنش هو نفس اللون من الخيط اللي بستعمله في الغرز على أطراف البلاستيك. بعد ما بكمل الغرز هنا في الأطراف بعمل زيها بالظبط هنا في الجزء الداخلي من الشنطة والجزء الخارجي عند القلاب. بعد كده لما الخيط بينتهي بقص طرف الخيط وبجيب إبرة وخيط ملابس وأبدأ إن أنا أثبت أطراف الخيوط بالخياطة. بجهز قماش البطانة وبقص البلاستيك الزيادة وبقص القماش وابعد عن البلاستيك من 2 ل3 سنتيمتر علشان اعرف اتني القماش وخيط البطانة. بعد ما بنتهي من قص قماش البطانة بقلب البطانة وبعد كده بثبتها بمشابك او بدبابيس من كل ناحية وبقص القماش من عند الزوايا. في جزء واحد بس ما حطيتش فيه المشبك، الجزء ده اللي انا هشتغل فيه، فبجهز ابرة وخيط ملابس وبتني القماش وابدأ اخيط القماش البطانة مع خيط الجلد الصناعي مع بعض وبكمل الخياطة. بكمل الخياطة في الشنطة كل الجوانب بنفس الطريقة وبشيل كل مشبك مع كل جنب وبتني القماش وبكمل الخياطة.
وده بيكون شكل البطانة بعد ما انتهت. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة ربط جوانب الشنطة. وكنت بشوف هو انا متبقي معايا خيط قد ايه بعد ما اشتغلت الشنطة دي، فلقيت معايا خيط فضي والخيط الاسود. لقيت الخيط الفضي كان اكتر من الخيط الاسود، فهستعمل الخيط الاسود في ربط الجوانب الداخلية للشنطة، واللون الفضي هستعمله في الربط من عند القلابة. وانا هنا هعمل غرز على اطراف البلاستيك من جوه، غرز باللون الاسود. فقصيت الخيط وهبدأ اربط الجوانب مع بعضها. بدخل ابرة في اول مربع موجود في الزاوية وبسحب الخيط، وبحتفظ بطرف الخيط من جوه عشان هدخله ما بين الغرز، وبدخل ابرة في المربع المقابل ليها وبسحب الخيط. ممكن ادخل ابرة في مربعين مع بعض زي ما احنا شايفين، وامسك الجوانب مع بعضها واسحب الخيط، وبكمل الربط بنفس الطريقة. بربط كل مربعين مع بعض وبدخل الإبرة في المربعين مرة واحدة واشد الخيط، وطرف الخيط بيكون داخل ما بين الغرز. بعد ما انتهيت من ربط الجنب ده، هكمل بنفس الخيط واعمل بيه غرز على اطراف البلاستيك، ومن الناحية التانية برضو هعمل غرز على اطراف البلاستيك. هكمل بنفس الخيط، بدخل الابرة في كل مربع موجود في الطرف واسحب الخيط بحيث ان انا اغطي الجزء من البلاستيك ده تماما، اغطيه بالخيط. ومن الناحية التانية لما اربط الجانب التاني هعمل نفس الحكاية، هربط باللون الاسود لان هو يدوبك يكفي الجزء ده. بعد ما ربطت الجنبين مع بعض باللون الاسود، الاطراف الخيوط اتقابلت في هنا في المكان ده، فهقص اطراف الخيط واخيطهم مع بعض وادخلهم تحت البطانة واخيطهم مع البطانة. لما بخيط الخيط مع البطانة بحاول قدر الامكان ان انا اشد البطانة بحيث ان انا احافظ على شكل البطانة من جوه، ان هو يكون متناسق، ما يكونش فيه اي خلل او اي مشكلة في البطانة في الجزء ده.
اتبقى معايا حوالي نص متر من الخيط الاسود ومتر من الخيط الفضي او متر الا ربع، فهستعمل الخيط الفضي في ربط الجوانب من عند القلاب علشان يكفي الخيط. ما كانش عندي خيط تاني غير الخيط دوت، فكنت بحاول ان انا اكمل الشنطة بالخيط اللي متبقي معايا. قسمت الخيط نصين، وبعدل هنا الغرز بإبرة التنظيف مش بإبرة الخياطة، وهبدأ أربط من الجنب ده ومن الجنب ده. بعد ما ربطت الجنب ده باللون الفضي بعمل غرز على أطراف البلاستيك بنفس الخيط، وبكمل بيه لغاية لما أوصل للجزء بتاع القفل. انتهى الخيط بعد ما كملت الغرز عند الجزء ده كان فيه هنا فراغ، وكان فيه جزء صغير من الخيط متبقي، فما كانش فيه داعي ان انا اكمل بيه الغرز. حطيت عليه القفل على طول، ودخلت اطراف الخيوط باستعمال ابرة التنظيف. ابرة التنظيف يعني هي ابرة غير مدببة او غير محددة، فمش بتقطع الخيط، لا هي بتحافظ عليه. وابدأ اجيب 3 مسامير موجودين مع القفل، وطبعا بتأكد قبلها ان انا بدخل القماش وبدخل البطانة كويس تحت القفل. بعد ما بحضر 3 مسامير بجيب المفك وبدخل المسمار في اول فتحة وبضغط على القفل لفوق، بدخل القفل لجوه وانا بربط المسمار. لازم اعمل كده علشان القفل ما يطلعش بره اثناء ربط المسامير. فبعمل كده وبربط 3 مسامير بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. ده شكل ربط المسامير بعد ما اكتملت. هركب الجزء التاني من القفل وبحدد مكان ليه في الجزء الداخلي من الشنطة. بتأكد ان الشنطة بتقفل بشكل صحيح، وبحدد المكان اللي هدخل فيه واثبت فيه الجزء التاني من القفل. وطرفين المعدن اللي بيكونوا موجودين في القفل بدخلهم من جوه بالشكل ده، واحاول ان انا احافظ على شكل الغرز، ما شدش الغرز بشكل يبوظ شكلها. وبضغط عليه من تحت من جوه البطانة، بضغط على اطراف المعدن واثبتها من جوه، وده بيكون شكلها. وبتقفل الشنطة دلوقتي بشكل كويس. بعد ما بقفل الشنطة وبتنتهي هيكون فاضل معايا الخطوة الأخيرة، وهي خطوة تركيب السلسلة المعدن أو الحزام. وده الخيط اللي اتبقى معايا من البقرتين الخيط بعد ما عملت شنطتين. بركب سلسلة معدن أو حزام أو حسب المتوفر عندي، وده بيكون شكل الشنطة بعد ما اكتملت، وده شكلها من جوه. الشنطة دي شبه الشنطة اللي عملتها قبل كده بنفس الخيط، اللون الفضي واللون الأسود، مع اختلاف طبعا شكل الغرز. اكتبولي في التعليقات ايه الشنطة اللي عجبتكم أكتر. الاختلاف الجديد هنا أول مرة أعمله إن اللون أو الخيط اللي ربطت بيه الجوانب كان مختلف، استعملت لونين في الربط، ودي حاجة أول مرة أعملها بسبب قلة الخيط. والحمد لله في النهاية الشنطة اكتملت بالشكل ده. وشكرا جدا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.